أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق. ما شاء الله ما شاء الله. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية. وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله يا رب. وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. ما شاء الله بارك الله ما شاء الله. وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. ما شاء الله ما شاء الله بارك الله في صوتك وعلمك وعملك. ما شاء الله. وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. ما شاء الله اللهم زد ما فزد. شاء الله جميل جميل ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم. أحسنت يا شيخ، بارك الله في عمرك. يا شيخ بارك الله في علمك وعملك وصوتك. ما شاء الله أحسنت. جميل. وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. ما شاء الله، ما شاء الله. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم. جميل جميل، بارك الله في صوتك. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين.
منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. بارك الله في صوتك. ما شاء الله. ما شاء الله. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. ما شاء الله. أحسن. جميل جميل. ما شاء الله. ما شاء الله. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم. أحسن. جميل. أحسن. جميل جميل جميل. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك اللهم زد فزد. جميل. أحسن. بارك الله. واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا
أحسن ما شاء الله. وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين ما شاء الله. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر. أحسن جميل. بارك الله في عمرك. بارك الله في صوتك. اللهم زد فزد. وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر. ما شاء أحسن الله. جميل. ما شاء الله. ما شاء الله. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. بارك الله في عمرك. اللهم زد فزد. ما شاء الله. جميل جميل. أحسن.
كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين بارك الله في صوتك. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون شيخ عبد العال ما شاء الله ما شاء الله. شيخ عبد العال ما شاء الله ما شاء الله. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف
شاء الله ما شاء الله ما شاء الله إن شاء الله إنا كفيناك جميل إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر ما شاء الله فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ما شاء الله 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 ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين ما شاء الله اللهم زد وزد ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين بسم الله الرحمن الرحيم أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه بارك الله في عمري بارك الله في صوتك اللهم زد فزد احسنت يا شيخ اللهم زد وزد شيخ كاظم باسل ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون ما شاء الله فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين
حتى يأتيك اليقين ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين بسم الله الرحمن الرحيم أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه الله أكبر الله أكبر الله أكبر ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين بسم الله الرحمن الرحيم أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى ما شاء الله ما شاء الله. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين بسم الله الرحمن الرحيم أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى ما شاء الله بارك الله. اللهم زد فزد. أحسن. سبحانه وتعالى عما يشركون ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده
تعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده. الله أكبر، الله أكبر. بارك الله في صوتك، بارك الله في ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها ما شاء الله. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها والأنعام خلقها والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. والأنعام خلقها والأنعام خلقها والأنعام خلقها والأنعام خلقها لكم فيها دفء
ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لعبرة ما شاء الله لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها. والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها.
والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم صدق الله